انت هنا عشان اقول لك ان في كرة القدم في لعيبة اذكياء، في لعيبة مهاريين، في لعيبة اقوياء، لكن من النادر تجمع الصفات دي كلها في لعيب واحد. النهارده بقى انا جايبك نتكلم عن الهولندي روت خوليت، اللاعب اللي لو لعب لاي عصر من العصور هيبقى نجم العصر. روت خوليت من مواليد هولندا سنة 1962. بيقولوا بقى أحد الأقربين ليه بيقول لك إنه هو صغير ما كانش مهاري بس، لا ده كان عنده قوة بدنية وكان سريع جدا وكمان كان قائد من هو صغير. ده لما كان لاعب عظيم جدا، كان بيجري طول الماتش، كان بيضرب ضربات رأسية مؤثرة جدا، كان بيصنع، كان بيسجل. باختصار كده كان لاعب شامل بكل المقاييس قبل ما كلمة شامل دي تبقى موضة. العالم خد باله منه ايام ما كان لاعب في ايندهوفن، كان لاعب برضه استثنائي وغير طبيعي، بس الانفجارة الحقيقية بتاعته كانت في ميلان. والوقت ده الدوري الايطالي كان من اقوى الدوريات في العالم من حيث العنف ومن حيث القوة البدنية، يعني كان دوري متكامل. رغم كل ده الهولندي فرض نفسه بطريقة مباشرة في ميلان، مش بالقوة بس، لا ده بالعقل وبالمهارة، وكمان صنف من اساطير ميلان الذهبي لانه خد معاهم بطولات دوري وبطولات دوري ابطال اوروبا. كان فريق مرعب جدا ميلان يا جماعه، كان بيخوف اي فريق. الهولندي ده كان عنده حضور لافت، كنت تحطه نص ملعب، تحطه مهاجم، تحطه وسط ملعب، تحطه في اي مكان في الملعب بيأدي وبيبقى افضل لاعب في الملعب في الوقت ده. سنه 1987 كانت خير تتويج للاعب الهولندي لانه ساعتها خد الكره الذهبيه، مش عن ماتش واحد ولا عن هدف ولا عن كده، لا ده كان عن موسم متكامل. كان لاعب بيدافع، لاعب بيهاجم، لاعب بيحسم المباريات، كان لاعب متكامل فعلا في الموسم. اما عن يورو سنة 1988 كان هو القائد لهولندا وسجل هدف في النهائي امام الاتحاد السوفيتي، وساعتها هو رفع الكاس بشعره، وكمان كانت صورة لحد دلوقتي هي الخالدة لهولندا لانه هو اول من رفع كاس في تاريخ هولندا. تعال بقى اقول لك هم بيعتبروه اسطورة ليه لغاية دلوقتي في هولندا، لانه ببساطة كده كان سابق عصره، كان لاعب متكامل في كل المراكز، او زي ما بنقول دلوقتي بوكس تو بوكس، يعني لاعب بيلعب في اي مكان. هو بقى ببساطة كان كل ده من غير المصطلحات اللي احنا بنقولها. صدقوني بقى لو كان بيلعب لغاية دلوقتي كان هيبقى نجم السوشيال ميديا، كان هيبقى حديث الصحافة كل اسبوع. خوليت مش مجرد اسم في التاريخ، ده معيار بنقيس بيه اللاعب المتكامل. في زمن النجوم السريعة والترندات لسه اسمه محفور وثابت، عشان كده الاساطير مش بتموت، الاساطير بتفضل تتحكي.